اخوان، هاد ال finale هذا غيكون ما يمكنش، غيكون تاريخي. عرفتي ما بين المغرب والارجنتين، المغاربة كواريه نفس حارين كيموتوا، والارجنتين تا هما قالوا لهم ما تعرفوش. عندهم الصحة الدراري. عرفتي المغاربة حنا عارفينهم كيفاش دايرين، طبيعتنا هكا داير، نفسنا حار، ولكن الارجنتين نفسهم حار حتى هما. ما نقدرش نقول لك كثر منا، ولكن في نفس ال niveau ديالنا حتى هما كيموتوا على ال drapeau الدراري. يعني ماتش غادي يكون، فهمتي، finale ديال المعقول. عرفتي الماتش دابا ضد كولومبيا ربحوا ب1-0، ترى ماتش قاصح صاحبي. الارجنتين كيطيروا العفاريت ومساندهم الجمهور. terrain عرفتك عارف ما بين الشيلي والارجنتين قراب. هاد القضية دي ما نتفقش معاه فيها. هما راه تشيلي الارجنتين قريبه، يعني غادي يكون عندهم جمهور كبير، ولكن ما تنساوش الدراري واحد القضيه، تشيلي ما كتحملش الارجنتين، ما كتحملهاش، بحال المهم جوج دول ما كيتحملوش. يعني كنظن باللي la partie ديال المغرب، يعني نص تاع ال terrain غادي تقدر تكون معمره تشيلي. تشيلي غادي تساندنا ديال بصح، جمهورها غادي يساندنا ديال بصح، هي ضد في الارجنتين. دابا تشوف هاد القضية هادي. بعضياتهم ترى ال terrain كان مبكبك. هذا هو الحافز اللي عندهم هما اللي يحفزهم هو الجمهور. لا لا، واخا. المغاربة مساكن، واخا شوية قليل ديال الجمهور. لا لا، يكون ولكن إن شاء غتكون الله غادي تشيلي يكونوا معمره ال terrain ديالهم. تاعي. ان شاء الله غنجيبوا الكاس ان شاء الله. انا الحاجة الوحيدة اللي كنطالب بها رئيس الجامعة يشوف كيفاش يدير يصيفط الجمهور، وانا واحد منهم ان شاء الله. هذا واقيلا بالي تقلب على شي ثغره، هذا تقلب على ثغره الدراري. هذا كيفاش يصيفط الجمهور انت واحد منهم؟ هذا بيجي شي saluté الدراري، هذا ما فيهاش. passeport كاين كلشي، ان شاء الله يدفعونا. saluté saluté. الفاديقه فابور، فلوس ما عندناش اخويا. saluté. بغينا saluté. نشجعو، نمشيو نغوتو نبلبلو حنا ان شاء الله ونمشيو. غادي تغوت، غادي تبلبلها، غادي تضرب 45 دقيقة ما تلقاكش في ال terrain، غتلقاك سلتي. نساندو الا بغيتو تجيبوا كاس العالم. تحية لك عشيري.